السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد معكم. كيف ما كتشوفوا نبدا معكم بعض المشتريات خديتهم. هنا كانوا خاصني شي حويجات هكذا في الدار، صافي مشيت جبتهم. انا خديت بانيني، خديت بيتزات هادو من عند منتوجات الصفاء ديال 5 دراهم. خديت dissolvant، ما ديال الصباغه مبقاش عندي ولكن مبقاش كيمسح مزيان. هذا زوين، هذا جربتو شوية والله الا كيمسح. صافي خديت الطون ديال مطيشه، خديت ال vermicelle كنحتاجها، كنبغي ندير هكذا sauté مع الخضرة وداكشي. وخديت هادي ديال الطاجين زوينة عجبتني، كاينه في الالوان. ايوا صافي. وخديت هادو ديال ال air fryer، هادو دايرين 13 درهم، فيهم بحال هذاك papier cuisson ورق الزبده، ايوا ما فيهم بزاف. صافي خديت mille-feuille، petit pain، داكشي كاسكون. ايوا صافي. انا اختي هادشي عندي، عرفتي هاد الميك اب شي حويجات تشوفهم باقي جداد. هادشي كله اللي كتشوفوا السلة كاملة لحتى هذا shampoing sec، هذيك واحد ال palette، هذا anti-cernes، هذا واحد fond de teint، باقي هادشي جديد. ولكن صافي لقيت la date يعني expire. صافي هادي الصباغه ديال الشعر باقا جديدة، ما عمري استعملتها، كي خديتها كي باقا، ولكن لقيت تاريخ الانتاج ديالهم فات. اما ما باقي جداد، باقي عامان ما ديال les lentilles. هادشي كامل لحتو. هاد جيل ديال الشعر ديال جاد، fixateur، هاد les cils، عرفتي طالك، هاد البوبو، هذا الشفا ديال هذا، شحال من حاجة لحت ما نقول لكمش. هادشي اللي بغيتكم غير قليل قليل قليل. انا ديما نلوح لا في les produits لا في تلقى هادشي صافي بي ما كانش هادشي بزاف. صافي انا غادي نصاوب goûter، كانوا عندنا خواتاتي في العطله. ايوا صافي. انايا خديت جوج بيضات نصاوب واحد الكيك، درت قبيصه ديال الملح، خديت جوج بيضات كبار باين يعني حجم كبير. كيف ما قلت لكم ديما انايا كنلوح مكياج، تنلوح هاد les produits، هادشي ما كانش هداك الشيء كثير وهذا، وكنلقى شي تزاد صافي داز عليهم التاريخ وهادو باقيين جداد باقيين عامرين. دابا هادشي اللي بقى فيا لحت sac، les shampoings، المكياج، الصبايع، شحال من حاجة وباقيين جداد باقيين عامرين ولقيت التاريخ فات عليهم. ايوا ماشي مشكل، بنادم ياخد قياس وصافي. كنبقى ناخد هادي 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 حتى كنلقاهم. ايوا اللي تخليك خليها هادشي ما كان. هنايا البنات دات واحد كاس، جوج بيضات، قبيصه ديال الملح، وحده vanille، كاس ديال السنيده، خلطتهم مزيان. صافي زدت واحد شوية ديال الخل باش كتجي مفشفشه ومهويه. وهنايا دات واحد ياغورت مسوس، بغيتو ديرو حلو ديرو، انايا كنتوفى عندي مسوس صافي داتو. وهنايا هذا شوكولا حلو، هذاك الكاكاو اللي كنديرو مع الحليب ديال الجل. صافي واحد ال sachet ديال كاكاو المور. صافي غادي نخلط هاد العناصر كاملين مع بعضياتهم وجوج خمارات. صافي في الاخير عاد غادي نزيد الطحين، بدات كاس ديال الزيت، يعني كيك عادي يومي عادي، كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، لما عندكمش ياغورت ديروا كاس ديال الحليب. وكاضافه في الاخير غادي نزيد واحد نص كاس ديال الماء طايب غليان باش كتجي زوينة، كتجي مهويه وكتجي فشفشه. صافي مع التحريك بطبيعة الحال. انايا كنت دارت الطحين. صافي نصب على الطريقة حتى غادي نكملها. هنايا في الاخير دارت شوية ديال ال vermicelle. ايوا صافي هادشي كاين. المهم خديت ال moule اللي غادي ندخل الفران، دهنتو شوية ديال الزبدة وغادي ندير شوية ديال الطحين وغادي نفرغ داك الخليط وندخلها الفران، وغادي ندوز نصاوب حاجة اخرى وهانتوما معايا. صافي البنات جات زوينة صراحة، كلشي عجباتو. عرفتي جات فيها واحد le goût ديال الشوكولا وهادي، وغادي نصاوب لها واحد الصلصه في الاخير الشوكولا جات بنينه. هنايا الفران صافي كان كيسخن، غادي ندخلها الفران. ايوا هذا ما كان. وغادي ندوز نصاوب لها واحد الصلصه اللي غادي نرافقها، اللي غادي نديرها فوق منها. هنايا خديت كاس ديال الماء، زدت واحد شوية يعني قياس ديال العنبه، 3 المعالق ديال السنيده، والسكر تيبقى على حسب الذوق ديالكم. وصافي هادشي اللي كاين. هذا السكر البني. صافي مع التحريك بطبيعة الحال تذوب لينا ديك السنيده. هنا غادي نزيد واحد ال sachet ديال كاكاو، كاكاو الماء، وشوية ديال هاد كاكاو الحلو، 3 المعالق bombé ديال النشا. صافي مع التحريك بطبيعة الحال. وغادي نديرهم فوق من البوطه يبداو يغلاو. الله اكبر. صافي ويكمل الاذان ونكمل معكم. من بعد ما غادي يبداو يغلاو غادي نزيد معاهم واحد ال morceau ديال الشكلاط. صافي البنات هنا زدت معاهم واحد ال morceau ديال الشكلاط. ايوا صافي شوفوا la texture اللي حصلت عليها، جا قوام كامل وجا زوين. صافي دابا غادي نديرو في هاد الزلافه نخليها غادي يبات شوية. ايوا صافي غادي نخرج الكيك من الفرن. شوفوا كي جا القوام ديالو جا زوين، عرفتي كيجي صراحة بالنسبة les crêpes بالنسبة les cakes عرفتي زوين، وهي بالماء بلا حليب بلا حتى شي حاجة وجا زوين. ايوا هادشي اللي كاين هنايا كن partager معكم الفيديو ديالنا كل واحد شنو بغا. حنايا بغينا ما كانوا عندنا خوتي داكشي. صافي حنايا طيبنا لينا طواجن ديال الفخوضه بشوية ديال الفيش، وهما داروا طاجين ديال الخضرة، انا ما بغيناش الخضرة. ايوا هنايا partagé ت معكم الطواجن ديالنا الغدوه كيف ما كتشوفوا. هذه هي الكيك من بعد ما خرجتها من الفرن. صافي دهنتها بديك الصاصه ودرت فوق منها واحد ال biscuit pasta في واحد le goût ديال ال mangue، جا زوين واحد ال mélange ما بين الشوكولا ما بين داك ال goût ديال ال mangue. صافي غادي نخليها تبرد وغادي ندوز نصاوب حاجة اخرى وها نتوما معايا. صراحة جات زوينة وجات مفشفشه وجات كبابه تبارك الله، كلينا فيها وهذا الشيء اللي كاين. ايوا اختي بنادم هو اللي نقي سطح العمل. هنا غادي ندوز نصاوب بغير. بالنسبة للبغير غادي نديرو بالدقيق الكامل بالصاع. المهم درت كمية تناسبني، انا ما كنديرش القياس. زدت مع واحد شوية ديال الطحين الفاصي، واحد شوية واحد اش نقول لكم تقريبا شي نص كاس صغير. صافي والدقيق الكامل الصاع غادي نزيد شوية ديال الملحة. وغادا نزيد شوية ديال الخميره الفورية ديال الخبز تقريبا واحد المعلقة صغيرة. صافي البنات هنا كيف ما كتشوفوا المهم غادي نخلط النواشف مع بعضياتهم. وصافي وغادي نزيد واحد المعلقة ديال السنيده باش كيجي البغير زوين ومحمر. كيف ما قلت لكم نخلط النواشف مع بعضياتهم. هنا كنت داير الماء كيسخن غادي نتسحب ليا زعما دافي. صافي خلطتو صافي وكنخلط هذا البغير هذا، ومن بعد عاد غادي ندوزو في Moulinex كيف ما كتشوفوا. غادي نبقى نطحن فيه نطحن عاد في الاخير غادي نضيف خميره حمراء يعني خماره ديال الحلوة. انا بان ليا القوام ديالو باقي شوية ثقيل، خففته بشوية ديال الماء. وصافي غادي نضيف هذيك الخميره وغادي نطحن مزيان هكا باش كيطلع لكم بغير. اما انا داشو خميره من الاول ما كيجيش زوين، كيجي مدقص. صافي انا خليته يخمر واحد شوية، غطيتو بهذيك هذوك بلاستيكات اللي عندي. صافي شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي كي الشهده، كيطيب زوين وكيجي كله متقب. ايوا صافي نستمر على الطريقة حتى غادي نصاوبو كامل ونوريكم الشكل النهائي ديالو. اسمح لي، هذا هو ال goûter ديالنا. الكيك جا على هذا الشكل، البغير تبارك الله عطاني واحد الكمية. هذا الكاس كنت صاوبته في ال air fryer. شوفوا واحد الجو. هنا غادي ندير ال goûter. كان هذا هو la vidéo، نتمنى la vidéo يعجبكم. لا عجبكم ما تنساوش من لايكات مع فيديو جديد. bye bye.